ميعاد درس قصة جميلة قوي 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 من الكتاب المقدس مع أنكل باسم. اتفضل يا أنكل. ميرسي يا أنكل. أهلا بكم ولاد وبنات مدارس الأحد. أنا مدارس أحد عايشين ليسوع. أنا مبسوط جدا إن أنا أكون معاكم النهاردة. إحنا كنا بدأنا قصة وكنا اتكلمنا عن قصة المرة اللي فاتت كنتوا سمعتوها عن إزاي الرب كان بيميز شعبه واختار شعبه وعمل موضوع كبير جدا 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 أو حاجة كانت غريبة جدا على الناس عشان يقدر ينقذ ويخلص شعبه من كل العبودية والتعب والظروف الصعبة اللي كان فرعون بيعملها عليهم. لو فاكرين الدم الخروف اللي اتذبح والدم اللي اتحط على العتبة العليا وعلى القائمتين، وكان عند شعب إسرائيل أو شعب الرب كان عنده فرح وكان كلهم فرحانين ومبسوطين وكان عندهم أفراح كتير جدا جدا. لكن كان في من الناحية التانية ولاد فرعون وشعب مصر كله كان للأسف ما كانش عندهم الفكرة دي، وعشان الرب عايز يخرج شعبه من أرض مصر كان عندهم كل ابن بكر وكل حتى الحيوانات البكر الكل مات. فكان عندهم حزن وصراخ وكانوا تعبانين ومتضايقين جدا جدا جدا، والشعب كله كان بيصرخ وفرعون حتى بيت فرعون نفسه كان بيصرخ. طب ايه الحل؟ الحل ان فرعون لازم يخرج شعب الرب من جوه مصر، يقول لهم خلاص انا مش عايزكم، اعملوا اللي انتوا عايزينه، انتوا عايزين تعبدوا الرب روحوا اعبدوه، خلاص انا مش همسككم ومش همنعكم. فعلا ده اللي حصل يا اولاد. اللي حصل ان فرعون نادى موسى قال له تعالى يا موسى، انتوا كنتوا عايزين تخرجوا وعايزين تعبدوا الرب وعايزين تصلوا لإلهكم وتذبحوا ذبايح وتطلعوا بره مصر خالص، احنا مش عايزينكم، خدوا الغنم بتاعكم، خدوا البقر بتاعكم، خدوا كل حاجاتكم واخرجوا وسيبونا، انتوا خلاص موتوا ولادنا وموتوا كل الاولاد البكر، باقي ايه تاني؟ احنا اللي باقي ان احنا كلنا اللي نموت. فعلا يا اولاد موسى فرح جدا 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 وخد هارون وخد كل الشعب وبلغوا الشعب يلا بسرعه نلم كل حاجاتنا ونهرب نخرج من ارض مصر قبل فرعون ما يرجع في كلامه. وده اللي حصل يا اولاد. كل شعب اسرائيل كل شعب الرب خدوا كل حاجاتهم وكل مقتنياتهم وكل الغنم اللي عندهم وكل البقر وكل مواشيهم كل حاجاتهم. يا اولاد على فكره الشعب ما كانش قليل، الشعب كان عدده كتير جدا، كانوا على الاقل الكتاب بيقول ان هم 600,000 مش واحد، ده 600,000 راجل، ده غير الأولاد وغير الستات وغير الشعب كله، كانوا تقريبا حوالي 2 مليون واحد، عدد كبير جدا. طب كل ده هيمشي ازاي؟ قال لهم مالكمش دعوة، الرب هيكون معانا، والرب اللي عمل معانا الأمر العظيم ده هيكمل معانا للنهاية. فعلا يا أولاد كل الشعب لم كل حاجته وخدوا كل حاجاتهم وبدأوا يمشوا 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 ويهربوا ويجروا بعيد، يقول لك نجري بسرعة عشان نلحق نبعد عن فرعون وعن أرض مصر. ماشي يا اولاد، الارض مش كانش فيها زرع، ما كانتش ارض كويسه، لكن كانت ارض صعبه. طب وفي الضلمه الرب كان دايما بيسير قدامهم، يمشي قدامهم بعمود، عمود سحاب، وسط الحر وسط الشمس اللي ممكن تحرقهم، كان الله بيهديهم في الطريق بعمود السحاب، وكان برضو يعمل يضلل عليهم. طيب وبالليل برضو كانوا بيمشوا بالليل وكان فيه عمود نار. طب عمود النار يعمل ينور ليهم، وكمان من البرد يدفيهم. مش الشعب يا اولاد في الطريق بتاعه فضل ماشي، وكانوا متاكدين ان اللي بيقودهم واللي ماشي معاهم واللي ماسك ايديهم هو مين؟ هو الله، لان هو ماشي قدامهم بعمود السحاب وعمود النار. مش الشعب كله مبسوط، الشعب كله فرحان، الشعب كله عمال يفتكر ياه شفتوا الخروف اللي ذبحناه وكلناه وشبعنا بيه، احنا كنا فرحانين والرب عشان ينقذنا فرحنا وفرح قلوبنا، ايه ده الرب ده عظيم قوي، الرب ده جميل قوي. طب نقفل الصفحة دي ونبص على الصفحة التانية على فرعون كان مبسوط؟ فرعون بدأ يفوق، ايه ده؟ ايه اللي انا عملته ده؟ ازاي انا اخرج الشعب ده؟ دول حوالي 2 مليون واحد كانوا بيخدمونا، دول كانوا شغالين خدامين عندنا، احنا كنا بنضربهم وكانوا بيشتغلوا وما كانوش بياخدوا مننا فلوس كويسة، وكنا بنعمل كل حاجة هم اللي بيعملوها، ما كناش تعبانين، كنا مرتاحين، ازاي انا اسيبهم؟ انا ايه اللي جرالي؟ فعلا يا اولاد زي ما قلنا المرة اللي فاتت فرعون ده بيمثل الشيطان. واحد كان وحش، واحد كان شرير، عايز يتعب ولاد الرب، عايز يضايق ولاد الرب، لكن ربنا يسكت؟ لا ما يسكتش. طيب فرعون عمل قال لا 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 لا، ده انا اجيب 600 مركبة، يعني 600 عربية كده بتاعت حرب قوية حديد وتقيلة وفيها خيل وفيها احسن جنود تكون عندي، ونجري ورا الشعب ده. اذا كانوا هم ماشيين على رجلهم هم 2 مليون اكيد، او اكتر كمان من 2 مليون، ده اكيد هيبقوا ماشيين على مهلهم، انا هلحقهم. فعلا يا اولاد فضل يجري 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 فين؟ ورا شعب الرب. طب ايه اللي حصل؟ الرب هيسيبهم؟ الشعب فجأة بدأ يسمع صوت
ويحس ان في حد جاي وراهم. بدأ الشعب يا اولاد ينظر وراه، شاف مين؟ شاف فرعون جاي وجايب جنود كتير وبيجروا بقوة شديدة جدا جدا جدا. الشعب يا اولاد المفروض يبقى خايف ولا ما يخافش؟ للأسف الشعب اللي الرب أنقذه واللي الرب خلاه طلع من أرض مصر، لأنه كان لسه صغير، لسه إيمانه جوه قلبه صغير، زي ما كلنا كده أولاد صغيرين وبنات صغيرين ممكن يكون في حاجات جوه قلبنا نخاف شوية من بعض المشاكل اللي بتحصل، لكن ربنا هيسيبك؟ مستحيل ربنا يسيبك. طب إيه اللي عمله الرب عشان يطمن قلب الشعب؟ فجأة قلنا في الأول عمود السحاب كان فين؟ كان قدام الشعب. لا، الرب خلى عمود السحاب يبقى ورا الشعب عشان يفصل ما بين الشعب وما بين فرعون. الله، طب فرعون هيشوف الشعب؟ مش هيعرف يشوفهم. طيب والشعب هيشوف فرعون؟ لا، مش هيشوفوه. طب ايه اللي يحصل؟ بدأ الشعب يهدى ويرتاح ويطمن. طب وبعدين الرب هيسيب الموضوع؟ لا، كل الشعب صرخ لموسى، قال له يا موسى يعني انت جاي تاخدنا من ارض مصر؟ ما كانش فيه مثلا حته نموت فيها في مصر فجاي تموتنا هنا في البريه؟ حرام، ايه اللي انت عملته فينا ده وايه اللي ربنا عمله فينا ده؟ قال لهم اصبروا. موسى اتكلم مع الرب، الرب قال له ما تخافش، انا هكون مع اولادي. انا عايز اقول لك على حاجه. قال له يا رب تقول لي ايه يا رب؟ ده الشعب قدامنا البحر وورانا فرعون، يعني لو مشينا قدام هنغرق في الميه واحنا كتير قوي وعندنا اطفال وعندنا حاجات تقيله جدا جدا شايلينها. طب ولو رجعنا ورا فرعون هيذبحنا كلنا ويموتنا. قال له لا يا موسى، مد ايدك على البحر وانا هفتح لك ايه؟ البحر. انا سامع اولاد وبنات بيقولوا هنفتح البحر. فعلا الرب فتح البحر، فعلا الرب قال له مد ايدك بالعصايه اللي معاك وانا هفتح لك ايه؟ البحر. الرب فتح البحر. فتح البحر يعني ايه فتح البحر؟ يعني جت ريح قويه جدا وشديده نفخت في البحر، اتحول البحر بقى يمينهم بحر وشمالهم بحر وفي النص فيه ايه؟ طريق وارض يمشوا فيها. فعلا الرب عمل كده مع الشعب، والشعب بدأ يمشي في الايه؟ في الارض، في البحر، في وسط البحر، بس ماشي على الارض ومبسوط ومرتاح. كل ده يا اولاد وفي عمود نار وعمود سحاب بين الشعب وبين في ايه؟ وبين فرعون. طب فرعون كده الموضوع اتحل؟ لا، فرعون قال هنكمل وهنخش وراهم في الحته اللي هم مشوا فيها. الرب يسكت؟ لا، الرب ما سكتش. الرب جاب عمود السحاب وعمود النار، لخبطوا الشعب، لخبطوا جيش فرعون وخلوهم ارتبكوا. وكان عندهم عجلات اللي هي العربيات بتاعتهم، اللي هي عربيات اللي فيها الخيل، فيها عجل. فجأة العجل بدأ يتكسر، فجأة المراكب بتاعتهم بدأت تبقى تقيلة جدا، بدأوا يجروها ويزقوها، بدل ما بيجروا بسرعة خالص بقوا يمشوا على ايه؟ على مهلهم ومتلخبطين وحيرانين. اول ما ده حصل يا اولاد الجنود قالوا لفرعون ايه؟ وقالوا لبعضهم ايه؟ على فكرة الشعب اللي احنا بنجري وراه ده مش شعب طبيعي، مش شعب عادي، ده شعب غريب، ده إلههم قوي جدا جدا جدا. بدأ يا اولاد الخوف اللي كان عند شعب الرب يبقى عند مين؟ عند الأشرار. وده اللي بيعمله الرب معانا، يبقى عندنا خوف شوية لكن الرب يحمينا من الخوف ويحول خوفنا لهدوء ويخلي الأشرار تبقى ايه؟ خايفين. فعلا خافوا وقرروا، قالوا ايه؟ طب نرجع، طب نتقدم. قالوا لا، هنكمل عشان ايه؟ نذبح شعب الرب. يقدروا؟ مستحيل يقدروا. طب فرعون بدأ يبقى هو وجيشه كله في وسط الايه؟ البحر. وموسى خلصوا البحر وعدوا للناحية التانية. راح الرب قال له موسى مد ايدك على البحر هتلاقيه رجع تاني. عارفين يعني ايه رجع تاني؟ يعني البحر يرجع المية اليمين تنزل على الارض والمية الشمال تنزل على الارض، وفرعون في النص هو وكل جنوده وكل مركباته وكل خيله، ناس كتير وجنود اقوياء لكن ما يقدروش على على الرب إلهنا فدينا حبيبنا اللي بيدافع عننا. فعلا غرق يا اولاد فرعون وكل الجنود بتوعه فين؟ في البحر. طب ايه اللي حصل ده؟ الشعب الصبح بيفتح عينيه اتفاجئ كده لقى ايه؟ الله، ده فرعون غرقان في الميه، دي الخيل كله مات والمراكب كلها غاصت في الميه. معقوله الرب العظيم ده انقذنا وطلعنا من الارض اللي احنا كنا فيها وطلعنا من العبوديه ومن الذل، وكمان انقذنا في البحر من فرعون والسيف اللي كان هيذبحنا؟ فرحوا جدا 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 يا اولاد. وده الطبيعي ان اول ما يفرحوا يعملوا ايه؟ يرنموا. بدأوا يا اولاد يرنموا. وجات مريم اخت موسى بدأت ترنم ترانيم كبيرة جدا ومبسوطة جدا وفرحانة جدا. فرحانة بمين؟ فرحانة بالرب القوي القدير، وفرحانة ان الرب قدر ينقذهم من ايد ايه؟ فرعون.
على فكرة يا أولاد دي قصتنا ودي حكايتنا، حكايتي وحكايتكم كلكم. أوقات كتير جدا لما الرب يخلصنا ويدينا قلب جديد ويحمينا ونبقى ماشيين في الطريق وإحنا لسه صغيرين، نقابل حاجات كتير ممكن تكون صعبة، ممكن تكون حاجات يعني إحنا مش قدها. فأول ما نبص على المشكلة وعلى الحاجات اللي قدامنا وعلى الظروف اللي بتحصل نخاف. النهاردة الرب جاي يقول لكم اوعوا تخافوا، اوعوا تخافوا. ولو صدقتوا إن الله والرب هيكون معانا، بعد الخوف يبقى فيه ايه؟ هدوء. طب وبعد الهدوء يبقى فيه ايه؟ انتصار على الشعب القوي وعلى فرعون القوي الشرير. وبعد الانتصار يكون فيه ايه؟ افراح. وبعد الافراح لازم كلنا ايه؟ نرنم. عشان كده النهارده عايز اقول لكم الايه الجميله بتاعتنا: الرب قوتي ونشيدي وقد صار خلاصي. يعني الرب هو القوه بتاعتي وهو النشيد اللي انا هرنمه، لان هو ايه؟ هو خلاصي. ميرسي جدا، واتمنى يكون الدرس وصل للولاد وتكونوا اتعلمتوا حاجه كويسه النهارده. برافو الاولاد والبنات اللي سامعيننا، برافو الاولاد اللي مركزين جدا. الرب قوتي ونشيدي وقد صار خلاصي. قدر شعب اسرائيل يرنم الترنيمه ديت بعد ما عدى البحر، بعد ما فرعون والجيش بتاعه غرق ومات في البحر. خلي بالك، فرعون قوي، قوي، ومعاه جنود، ايوه معاه جنود، عنده مركبات، عنده عربيات وبيجرها خيل، ايوه. وشعب اسرائيل كان غلبان، كان يا دوب بيبنوا ويشيلوا طوب وتبن. لكن شعب اسرائيل الغلبان دوت معاه مش اي حد، مش معاه عربيات من حديد، مش معاه خيل، مش معاه فرعون، لا، ده معاه سيد الاكوان، معاه الرب يسوع نفسه، معاه الله اللي خلق البحر. موسى ما كانش عنده قوة في نفسه، مش العصاية بتاعت موسى هي اللي عملت المعجزة، لا، ده الله استخدم موسى بالعصاية بتاعته وقال للبحر اتشق يا بحر، قال للبحر ارجع تاني يا بحر على فرعون واهلكه. الشعب رنم أول ما حصل الانتصار، واحنا الرب يسوع مات على الصليب وغلب الشيطان وادانا كمان احنا ان احنا نغلب الشيطان. لينا حق نرنم زي شعب اسرائيل، ايوه. كل ما بنرنم بنقول له اشكرك يا رب، شكرا يا رب لانك خلصتنا مش من فرعون لكن خلصتنا من ايد ابليس، شكرا يا رب لانك خلصتنا من ايد الشيطان اللي بيذلنا واللي بيتعبنا واللي بيكرهنا واللي عايز يموتنا واللي عايز دايما نبقى عبيد عنده، اللي يقول عليه احنا نعمله. شكرا ليك يا رب لانك خلصتنا من ايد فرعون. الرب قوتي ونشيدي وقد صار خلاصي. خروج 15:2. برافو الاولاد والبنات اللي كانوا مركزين في الدرس. غمض عينك وصلي دلوقتي، قول يا رب خليني اثق فيك، خليني لو جه خوف اترمي عليك. موسى لما جه فرعون وراه صرخ للرب، قال له يا رب اعمل ايه؟ والرب قال له انت كمان لما تبقى في خطر اصرخ للرب وقول له يا رب انا في خطر، يا رب انا مستنيك، يا رب انا متكل عليك، انت اقوى وانت اعظم، انت تقدر يا رب على كل الظروف، تقدر على البحر وتقدر على فرعون. يا رب بنشكرك لانك انت معانا. خلينا يا رب وقت الخوف نترمي في حضنك، وانت الوحيد اللي تقدر تطمنا وتحول خوفنا لهدوء وانتصار وفرح وترنيم. امين.